السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في Marketplace طنجة العقاريه. ان شاء الله الناس اللي كتقلب على الدار في اشنات، خصها شي دار في اشنات اخوتي، الدار واعرة تجاريه، فيها deux façades، جوج كراج على الطريق العشر، الطريق العشرة والطريق ديال الستة. الطرق عندهم الطرقان كبارين، الدار هادي عندهم الطرقان ديالها كبارين، الطرقان ديال الكراجات جوج على الطريق العشرة والطريق الثانية ديال الستة. فيها لاكب، راه فيها لاكب وجوج الكراجات وطبقه. الدار تبارك الله واعره، في صاله رقم واحد، مربعه، جوج واجهات، مقابله مشمسه، حدا كتشوف الجامع قريب، الجامع قريب منك، الجامع. deux façades، الطريق العشرة والطريق ديال الستة، طرقان كبارين. الدار تبارك الله 50 في الارض، في الطابق الاولاني عاطيه 65، premier étage عاطيه 65. تبارك الله الدار كراجه ديال التجاريين، كراجه تجاريين اخوتي، وجوج طبق. قلت لك الطبقه، تبارك الله الطبقة فيها خمسة شراجم، يعني الدار جوج الواجهات، واجهه ثلاثة شراجم على جوج شراجم، خمسة شراجم مجموع. نعطيكم التفاصيل ديالها. بالنسبة للفصاله ديالها، فصاله رقم واحد فيها صاله كبيرة وفيها وسط الدار وصاله كبيرة وجود بيوته، زائد كوزينه كبيرة وطواليت كذلك، يعني تبارك الله ومشمسه. قلت لكم الطرق عند العشرة والستة. الدار جديدة مصلوحه فينيا، finition رقم واحد، finition رقم واحد فيها مصلوحه فينيا، فيها لاكب وجود كراجات والطبقة. اشند تجارية projet، الثمن ديالها 110 ملايين، 110 ملايين مع المفاهمه، راه الثمن قابل للنقاش. ساعتك اللي بغاها نخليكم نمره 105. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامه.